صف النية ونام بالبرية وبعدنا مصفيين. أنا غيرت اسمي هلا، صار اسمي كله باسم الشعب وبحب العالم، والواحد على كبر تنقلب شهوته. أنا انقلبت شهوتي، حبيت العالم وعم نسأل على العالم كلها، لأنه كلنا حسينا حالنا إيدنا بتكون إيد وحدة لنقدر نخلص هالأزمة. الناس بتيجي من كل لبنان لعندك على أرطبة؟ بتيجي لأنه لاقيني ولا بطعميني. أنا متبع هيدا المثل القديم، مش المثل القديم، تربينا هيك يعني، مش عم مثل، والعالم شبعت من التمثيل. إذا واحد بياكل لحمة نية شو بياخذ؟ أي شقفة؟ هاي الكتيبة، هيدي الكوردر فيليه بالفرنسي. هيدي بتصير ادجكتيف كاليفيكاتيف إذا أعطيك إياه. تفضل. ها هيدي ماشي شاشة على القماشة، هي عرفت كيف؟ تفضل. بعد خبرته انا وين، طيب بس لكم انا وين، احنا عن طوبيا، بتعرفوا لطوبيا كلكم، بتعرفوا لطوبيا، صرنا عاملين تقريبا 2 فيديو معه. طوبيا شغله كثير كبيره، ما في يعني كميه العالم اللي دقت لي تقول لي اعطينا رقم طوبيا. تفضل كول يا خيي، كول تفضل. رائع. روح. شو الفرق بين الاثنين؟ هيدي فيليه، هيدي دقن اللحام بيقولوا لها، مثل كوع الماشنة. اثنيناتهم بيتاكلوا كله بيتاكلوا. اثنيناتهم اسم يعني مثل كوع الماشنة. تفضل. بس هي هيدي تكتشر، طيبة. هي اقصى، هي هي قطرة. اقصى، بس هيدي نكهتها اطيب هي يعني، طيبة كتير. العسل ما بينتسى. ايه برافو. هاو كيلو ونص، تفضل يا حياتي. هاو كيلو ونص شاوي، شفتيون؟ غير شكل هاو. هودي ماشي. خصوصا على الميلة. ولا ما نحن عم نقول لك على النية بشتغل. ها ماشي، هيدي اللحمة ظبط ورجع هبط، شي دسم بخليك تبتسموا كلكم هلا بلا ما تاكلوا. تفضل. كيلو ونص، تكرم عينك. محل الحساب وين؟ بدك تقبض؟ لا اذا مش يدفع ما يدفع، مش اذا بنحس وين رح حاسب. وهابي نيو يير، ميري كريسمس. تعال كيلو مش الله قول. اوه هولي بلا بصل غير شكل، قرب يلا. تفضلوا. ليكوا العشاء. ايه بياخذ فيه هلا من الشغل. ايه تفضل يلا. ها بلشوا كلكم كيلو. هلا بدكم تروحوا على البيكات، روحوا انبسطوا بالبيكنيك، بعد كل شيء لحمه. بعد حبيبي. رائع. وقفت زيت الوافي بالشتويه هون بنص الطريق، وبعدها زيت الطعمه وزيت الروعه، يعني بدها عصره حامض. إذا حدا بده ياكل تنور إجمالا بيطلع على راس بعلبك، بيطلع على بعلبك، بيطلع على عكار، بيطلع على الهرمل، وصار في اليوم تنور بأرطبة. أرطبة منا كتير بعيدة من أوتوستراد، بيطلعوا تقريبا شي 25 دقيقة، فيكم تجوا تاخذوا الخبزات محطوطين بالكيس. جود مورنينج. بونجور. خبرينا نحن وين وشو رح نشوف اليوم؟ نحن بأرطبة. أول شيء أهلا وسهلا فيكم بأرطبة، وأهلا وسهلا فيكم بخيرات بلدي. اليوم حنشوف كل شيء قديم، كل شيء كانوا يعملوه جدودنا، من مونة لتنور لخضرة بلدية لكل شيء طيب وكل شيء لبناني مزبوط. أول شيء منبلش بالخضرة 100% كل شيء بلدي، من بندورة لبقدونس لخيار لتفاح. ثاني قسم قدية المونة، كل شيء بلدي فيها. رقم التليفون 70634333 70634333. نحن موجودين بأرطبة، ضيعتنا أكيد ما بنطلع منها، وأكيد بنوصل على بيروت. كل جمعة عندي مشوارين بالجمعة. هاي ترويقتنا، هيدا جونا، هيدا لبنان. فهلا رح ندوق اللبن واللبنه. طلعوا الخبزه قديش مهمه، قديش طريه، ترافع عظيمين. منا مكسره، خشوا تاخد على البيت، ومثل ما شايفين بالكيس بصيروا كلهم طرايه، وبضاينوا مينيموم جمعتين بالبيت.
وبالاخر بعملوا لقمه السحريه اللبنانيه بامتياز. برمتنا بقرطبة بتكفي والشباب جمعة هون، خبرونا عنكم مشوار. عم نحضر حالنا للشتوية، بالشتوية لازم كلنا تنواجهها نلبس ناكل ونتدفى، من هيك نحن عاملين بنك تياب نشترك فيه مع المنطقة كلها. نحن بنذكر انه مش على قياس قرطبة، نحن كل قضاء جبال، بس مسابق انه عملنا اللوكال بقرطبة تترجع هي العاصمة الاقتصادية تبع المنطقة. نحن جمعية بيئية بلشت من جروب هايكينج اهلي، بعدين لأن تطورت وبين المناطق حبينا نحولها جمعيه كرمال تتحافظ على ديمومتها. اخذنا علم وخبر وبلشنا نشتغل مشاريع بيئيه واجتماعيه. اذا حدا نجي على الضيعه هون بتهتموا فيه، بتاخذوه، بتجيبوه سياحيا، بتمشوه؟ نحن بلشنا نمشي بقرطبة وجربنا قد ما فينا نعمل كل طرقات بكل بلاد جبال. رجعنا انطلقنا للبنان كله، صرنا عم نمشي مرة بالشهر بكل منطقة بلبنان، وندعي كل الفرق الهايكينج أو الجروبات الهايكينج يطلعوا يمشوا عنا بقرطبة. كل ويك اند نحن بنمشي. اهلا وسهلا فيكم. خبرنا عن قرطبة وخبرنا عن النادي وأهميته بهالضيعة. النادي تأسس سنة 1962. مساحة النادي 65,000 متر. هالنادي مثل ما انك شايف مبنى كبير، قاعة احتفالات، الطابق الثاني في مكتبة من أهم الكتب. يعني في عنا بأديب بقرطبة اسمه الأستاذ عفيف مرهج الله يرحمه، أعرف لبنان، أخذ اسم بالمكتبة فيه. وعندنا ملاعب. النادي تأسس سنة 1962. نحن كنا ما كان في بقرطبة لا بلدية ولا أي مؤسسة موجودة، كانت الجمعية الخيرية الإربوية وبعض المؤسسات. كنا نتعاون نحن وياهم نعمل العيد السياحي بقرطبة. يبقى العيد شهرين نبلش نحضر هون بساحة النادي الهياكل تبع السيارات. كان الرقصات مع رابطة النساء بقرطبة، الرقصات، الثياب، كل شيء يتحضر هون خلال شهرين. بعيد الصليب، ثاني يوم عيد الصليب أو قبل العيد حسب التاريخ، بسائب نهار أحد، كنا نعمل الصعرات. كرنفال سنة 1973. هاي السيارات كانوا يشتغلوها الصبايا والشباب هون بساحة النادي، تتحضر خلال شهرين. نحن اليوم بقرطبة. ليش نحن بقرطبة؟ لأنه مارك من قرطبة. أنا ما عندي داعي أخذك عليها، أنا من الأشرفية. صح. فبشكرك على هذا النهار كثير حلو. نحن رابع مرة نجي على قرطبة، بتعرفوا كثير منيح. بحبها كثير هيدي الضيعة. ضيعة بعيدة شوي يمكن، بس على التلة، والحلو فيها إنه عندها تفاح رائع، وهلا بتشوفوا بعد شوي. فيها ناس عايشة فيها صيف شتاء. الطريقة هلا زبطت وصارت كثير حلوة. السد، الجنة، الخضار، وهلا ما تشوف عليك علي. انه شو بدك اقول لك، ليك كل هول قرطبة، كل هول كلمة قرطبة اصلا جاية من شيء اللي هو طبعا ما حكيت عنه اليوم، تأثر حلو. الكلمة السرينية الثانية انه المطرح يلي تأثر كثير حلو اذا بدك هيك. هيدي شغلة معروفة لمناخها لشعبها وكل هول، بس معروفة لتفاحاتها كمان. وحضرتك خلقنا اذا بدك تفاح ما رح سمي تيضلوا يحبونا وكل ديال عمروا عليهم. أطيب تفاح بوين؟ انا بالنسبه لي بقرطبة مش فردة بيام؟ لا عينيتها؟ اكيد لا. شرف. ما تعلقنا معهم اصحابنا كلهم، بس اكيد لا. اطيب تفاحه بدك تنفذ دغري على الموضوع. نحن اليوم هيدي اسمها حلقة التفاح. حلقة التفاح ليش؟ لأن رح نحكي عن التفاح، تفاحة، كيف بيهتموا فيها، كيف بيقطفوها، انواعها، طقسها، مميزاتها، كل الاسامي اللي عنا اياهم.
هلا فينا ناكل تفاح كل السنه؟ تفاح لبناني مزبوط ايه على شرط، وهيدا الاغلاط اللي بتصير بالبلدات وين ما كان. نبلش الجود اجريكلتشرال براكتسز او المعاملات الزراعيه الصحيحه مش هون، بلشها بالارض. يعني انا من هون، انا اذا تفاحتي بدي احطها بالبراد، بدي انا ومزارع فكر كيف اعطيها كالسيوم لتقوى للضاين، بدي اعرف كيف مثلا رشها لادويه معينه لتكون البوست هارفست، يعني من بعد القطاف بتنحط هون ما تمرض. سو في كثير بدنا نعملهم هيك، بيرجع بدنا نفهمهم، بدنا نتغير مع الوقت. البيك اب اللي بيجيب التفاح ما في يكون حيلا واحد، بيكون امورتيسراته مدروسين للتفاحه من هونيك لهون ما تيجي تعمل ستريس. يعني باختصار قبل ما نفوت لجوا التفاحه بدك تغنجها اذا هدفها البراد والتصدير اكيد، اذا هدفها شوي صغيره انه هيك تحطها وتاكلها ما ضروري هالقد، بس اذا البراد ايه يعني كلها سوا الشاند فروع بدك تحترمها. نحن عندنا بحدود ال 45 ل 50 ألف صندوق بيستوعب برادنا. هلا يعني ذروة الموسم العالم بالنسبة لتفويته على البراد. بيوصل أول شيء التفاح من الجنينة، بيوصل لهون بينزل بيترقم، كل شخص له رقم، بيفوت على براد، بينعمل خريطة اوريدي، كل شخص له سبيس معينة بالبراد. للسفر بيتعرب، بيروح على السفر، بيروح للسوق المحلي، وفي شيء اسمه برارة بيستعمل للخل ومربى واكسترا. بيتفوت على البراد وعندك لنيسان. انت كل فترة كيف بتحب ما في اي مشكلة، يعني نحن بناخذ one price until April. الشخص اللي بحب كيف بده، في عندك العالم اللي عندها بين 10 15 صندوق هيدي للبيت، وفي عندك التجار الكبيرة بتيجي على البراد بتحط تفاحاتها بتوضب في قسم في انواع تفاح معينه وفي قياسات معينه، على الاساس بيتوضب التفاح وبينطلع من هون على دول معينه. مهم سويت، قشرتها شوي قاسيه، من جوا فيري فريش، فيري ووتري. لازم اقول لك انا تفاح. لا هلا من ذوقك من جنينه، انا من ذوقك من جنينه. كل تفاح لبنان خير وبركه وكلهم ولا اطيب من هيك. ليه كانوا جدودنا يزرعوا اثنين؟ لانه هول منهم كثير منيح للتوضيب وللسفر، خاصه اذا بتطلع اول ما يتردردوا بصير عندهم هالقصص، اذا منتبه الاصفر كيف بيعمل. بينما الشغله المهمه نعرف انه هول التفاحات بيساعدوا كثير بتذكير هول التفاحات، مشان هيك بدنا يكون عندنا بالبستان على القليله 10% من تفاحاتنا صفر للتذكير. هلا عاده انا بخبرونا شو عندهم بالبراد، بس بلبنان عاده من اذا بدك من برد 3 انواع من التفاح اكثر شيء، جولدن والستاركن والجالا. الجراني سميث ما كثير لانه بده يكون البراد سبيشل لانه عنده حراره معينه وهيك للجراني سميث. في التجار هي بتوضب لحالها، نحن بنأمن لها المطرح، بنأمن لها التبريد، بنأمن لها كل شيء وهي بتبرد لحالها. في التفاح اللي هو للبيوت له عنبر لوحده، هذا وهلا بيجي التفاح لعنا لهون من الشجر من الجنين، ينحط عنا بحدود 6 ساعات 7 ساعات قبل ما يفوت على التبريد، ليكون اخذ شوي جو، لانه تكون جايبه من حراره معينه لما فيك تفوت دغري لياخذ بروده دغري على السريعه. بنحضره بين 8 و10 ساعات 12 ساعه بيفوت على البراد. هلا التاجر ساعة البرد والطايله بيطايلها من البراد على المشغل تبعه، هيدا المشغل لإله هون بيوظف فيه للسفر. كل ما صار عنده كميه معينه للبراد بيجي البراد بياخذ. هات نشوف قلب البراد كيف بيكون السيستم. هون بيكونوا معربين فايتين ورا بعضهم. هيدا البراد فوق، اوضه مسكره، برود. شوفها هي دائما لازم يكون القفاص تحت المراوح للهواء يضل يضرب ويبرم بكل العنبر. هلا بينزرع كثير انواع بالبلاد، خلال 4 بيصدروا انه عندنا نو هاو بالتسقية على 3 انواع خاصة. الجراني سميث ما عندنا كثير نو هاو فيه، وحاليا يعني بتعرف انه لبنان كان مشهور بالجولدن وبالستاركن، حاليا عم بتصير الريد جالا موجودة أكثر لأنه اتجاه العالمي على كل شيء اسمه باي كولر، يعني الألوان الاثنين، عم بصير في حتى قصص قريبة على ستاركن عندها لونين وهيك.
بونجور يا اهلا، تفضل. اهلين، تفضلوا. انطوني، نحن تعاونيتنا من 2004 تدربنا وفتحناها. هلا نحن 19 مرة من تسبين ومتدربين. نحن بنعمل شراب الحصرم، هيدا من العنب. عندنا رب البندورة، والبندورة نحن كمان زيت الشيم بنعمل منها صوص للبيتزا للمعكرونة، ورق عنب، زعتر بلدي شغل الضيعة، مربى التين، مربى المشموش. اسمي جورجيت، عم نعمل هلا بنفرش كشك، دايما بالصيفية عندنا كشك البلدي. شراب الورد يعني عن جد بعرف بذكرني هالقد بطفولتي صغيره. كل البيوت بالجبل صار حدا يفوت، ما في سوفت درينك وبيبسي، وفي تفضل طنط شراب الورد. صحتين، اهلا وسهلا. فيري نايس. 70 357 مدام ظريفة بعيني، بتتواصلوا معها وشو ما بدكم تكرم عينكم. يعطيك العافيه. الله يعافيك. صار لي 40 سنة تقريبا بالمصلحة، من أنا وعمري 20 سنة. كان جاري حديت كل الأشياء الزراعية اللي بيعطيها المزارع بنصلحها. بعدين لقيت هون شو عندي هون حتى هولي بعمل منهم متصالح على الميتين. يعني حدا اليوم عم يفتش على شيء تقليدي قديم بيجي لعندك. أهلا وسهلا فيك. صفر 3 0 7 3 3 5 8. علي قويك. اهلا وسهلا فيك. جود مورنينج. هلا بلبنان موسم التفاح، رح تشوفوا قديش عم نحكي عن التفاح عن جديد اكثر واكثر، تنذكر العالم كله انه تفاحات لبنان كثير مهمين، وانه بتفاحاتنا بنقدر نرجع ننقذ شقفه كثير كبيره من الاقتصاد. سيف لبنيز ابل. سيف لبنيز ابلز هي مبادره بلشت من كثير زمان، بلشتها كنت تقريبا بال 2015، ومن وقتها بقول للعالم كله سوا تفاحات لبنان كثير مهمين. هاي أنطوني. هلو اجين. صباح. أطيب تفاح وين؟ أرطبة من دون منازع. نحن هلا بتفاحات أرطبة عن جد اللي هن كثير طيبين. التفاحة اللي هي هيك معناتها لما رح تروح على البراد رح تكون منيحة، معناتها إذا هيك رح أكسرها بس غلط. أنا هيك تنقول يعني هيدي لما بنعمل هيك، هيدي طريقة للمرض يفوت على التفاحة، طريقة لتنتزع التفاحة بعدين، وعادة كونسيومر لما بروح طيب فريش من هيدا الشغلة، فكتير مهم نعرف نقطفها بالايدتين. يا اهلا وسهلا فيكم بارضنا بأرطبة. توني وصلنا على الاخر، بس انا عبالي بلش من الاول يعني قديش بتتعب على كل تفاحة. هاي التفاحة انا كدشتها وخلصتها كلها سوا بايدين، قديش بتاخذ معك وقت سنة كاملة، قديش بتسهر عليها. انا بقطف الموسم هلا فرجيك طريقة التشحيل، بلشت فيها التشحيل عن جديد. هلا بدي ارجع سمد الارض، برجع بفلح الارض عن جديد ترجع تاخذ السماد تبعها، انا بحط لها زبل معزة يعني العضوي تبعها. 03 306 278 رقم تليفون اللي بيحب يطلع لعنا هون ويشوف وياخذ تفاح طازه من عنا. كيف بيشحلوا الشجره؟ علمونا. احنا عم نشحل، عم نخفف منها لانها هي ما فيها تشيل الكل. نخفف من البراعم تتصير الحبه كبيره، لانه اذا خلينا كل البراعم بدهم تطلع الحبه صغيره. عم نحكي عم نشحل هلا لسنه الجاي. هلا وقع. واو، هاي أطيب كتير بعد. فيري سويت، فيري جوسي، قشرتها كتير رقيقة، وضربتها الشمس مثل كأنكم عم تاكلوا كيك ظهر هلا من الفرن. اكسبشنال. وين أطيب تفاح أنطوني؟ بأرضه طبعا.